اظن ربي انا ما في مجال اسمع الفن راك نقعد في مجال الفن انايا، فاهم؟ انا نعاودها لك، لا معارض للسلطة ولا مع السلطة. انا هدرت، نعاود نولوا قاده بن عمار، حنا درنا caméra cachée تاع لعب وضحك، قلت المنشط تاع الحصة حمر، قال لي خمست مع جورج واسف، قلت له انا خمست مع مايكل جاكسون باش نضحكوا يعني في قالب فكاهي. انا تصبحت مايكل جاكسون هذه ولات الدنيا في الفيسبوك خلا دار شر. عن بالي انا هو اللي ديت 9 ملايير دولار تاع شكيب خليل، عن بالي انا اللي درت الفضيحة تاع الطريق السيار شرق غرب 360 مليون اورو اللي لقاوه عند ال secrétaire général تاع وزير الاشغال العمومية. خليني في هذه. درت اغنية على شكيب خليل على طريق السيار كما راك تقول هكا، راك معارض امام الشاشة. لا. درت اغاني على شكيب خليل وعلى يا اخي الناس برا تحكي على شكيب خليل، خرج لهم اغنية. انا عندي عام ونص ما انتجتش. علاش؟ علاش؟ parce que راني على بالك مع لو كنا نديروا اغنية صباح ودير العشية، دركا واحد كي كبر كي ولا يا رضا يا رضا، خليني نكمل لك. لطفي دار اغنية على الفيسبوك لم يربح منها ولا دينار ولا فرنك، دار اغنية على الفيسبوك، خرج اغنية حطها على الفيسبوك. انا ما طالبتكش بالانتاج مع شركة سوني ولا شركة، دير اغنية على الفيسبوك. ندير مالا كون اسمح لي، كون دار على العالم مالا تاع المروك اللي هبطوه، كون دار على خالدة تومي، كون دار على اشياء واحدة اخرين. طيب. يا اخي تاكل، اسمح لي، تاكل، اسمع، تاكل الملة وتسب الغلة تانيك، انا ماشي منافق. طيب. وحيد، انا اظن النقد وبعيدا عن التنظير يا اخي وحيد بن حاله، بعيدا عن التنظير. نرجعوا للواقع يا اخي، ما تصبح وانت تنظر لي ظهر الراس في الستينات، خليني دركا في 2014. نرجعوا للواقع، نرجعوا للواقع وباش باش لماذا تحول الراب الى اكبر؟